مرة سألوا الظلم عن صحته، فرد عليهم وقال لهم أنا ماني بخير. مرة كنت ماشي لوحدي في الطريق، وفجأة شافني الظالم. أول ما شافني مسك فيني ونزل ضرب، وبعد ما ضربني بلع أصابعي السوداء، وفجأة تحول وجه الظالم للون أسود. للأسف صرنا بزمن إنه الظلم صار أرحم من الظالم، فهو كل يوم بدور عن أيام الوطن، الأيام اللي فقدوا وطنهم اللي كانوا يتباهوا ويفتخروا فيه. وأي حدا عم بيسأل عن الوطن فبحب خبره إن الوطن بخير، بس أي حدا عم بيقول أنا بخير يمكن يكون منه بخير، وإن شاء الله الكل بيبقى بخير. تحياتي مني إلكن أنا رنا. لا تنسوا الاشتراك على رابط القناة رنا كلفة .com. كل محبتي إلكن.